ويخطب خطبة حول الموضوع التوحيد، فليتقدم مشكورا. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا. رئيس الحفلة المؤقر والسامعون الكرام، إني تلوت أمامكم آية آنفا من القرآن الكريم، وأريد أن أخطب بين أيديكم حول هذه الآية الكريمة، لعل كلامي يقع كل موقع في قلوبكم ويأخذ مأخذه في قرارة نفوسكم. أيها الحاضرون الكرام، إن الله تبارك وتعالى أثبت في هذه الآية الكريمة وحدانية، والوحدانية هي أن يوحد الله الذي لا إله إلا هو، لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير، وهو قاضي الحاجات ومفرج الكربات، وهو الواحد الأوحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وهو الله الذي لا إله إلا هو، سبوح قدوس سلام مؤمن مهيمن، كما ذكر القرآن الكريم بقوله: هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن مهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. أيها الحاضرون الكرام، إذا تفكرتم في كل شيء من هذا الكون يظهر لكم أن الله واحد أحد فرد صمد، له ملك السماوات والأرض، وهو على كل شيء قدير، لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات والأرض، وإن الشمس والقمر والسماوات والأرض والجبال والغابات والنجوم والكواكب والبحار والأنهار والزروع المخزرة والسحاب البراق الراعد، كل واحد منها يدل على وحدانية الله. وتثبت أيضا وحدانية الله تعالى من خلق السماوات والأرض، واختلاف الليل والنهار، والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس، ونزول الماء من السماء، وحياة الأرض بعد موتها، وخروج الحبوب الغاذية، وتصريف الرياح، والسحاب المسخر بين السماء والأرض. ويقول الله تعالى في القرآن المجيد: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس، وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها، وبث فيها من كل دابة، وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. ويقول: إنما إلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. والآيات الدالة على أنه واحد لا شريك له كثيرة يتبين بها أن الله واحد لم يكن له كفوا أحد، ويتزع اتزاحا كليا أنه ليس كمثله شيء، لا ضد له ولا ند، لا مثل له ولا شبيه. وبالجملة في كل شيء له آية تدل على أنه واحد. أيها الحاضرون الكرام، إن الإنسان يريد أن يكمل كثيرا من الأمور والأعمال ويحقق الأحلام والأمانية، ولكنه لم ينجز منها إلا قليل، حتى وافاه الأجل فيدفن أمانيه وأحلامه، ولكن الله واحد أحد يفعل ما يشاء. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. يحيي كثيرا من النفوس ويكرمها بنعمة الحياة في آن واحد، ولا يليق هذا إلا به، لأنه رب العالمين وهو رب كل شيء، ولا ملجأ ولا منجأ منه إلا إليه، وهو المرجأ والمآب. وقد تبين واتضح في ضوء هذه الآية الكريمة والقصص التاريخية أن الله واحد لا إله إلا هو ولا شريك له. لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا، فسبحان الله رب العرش عما يصفون. أكتفي بهذه الكلمات وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.